متاكد بس I think ان لا هو لا لا بلاش تدخل المدخل من ظريف كده. I think ان هو مقلوب diameter ده انت بتتكلم على قياس ايه دلوقتي؟ انت قلت حاجتين، قلت جيج وقلت فرنش. موضوع صغير قوي قوي، بعد كده نوريكم شويه اشعاعات تحضيرا، مش اشعاعات بتاعت التلمذه. انا بموت في الطلبه وانتوا عارفين كده كويس. مفيش الحمد لله الحمد لله الحمد لله بحبهم حب جنب. ليه؟ مجنون طبيعي اي حاجه مش مشكله. بحب الامتياز حب زيه تقريبا. لكن عشان انتوا اول ما بتكبروا شويه بتتغيروا شويه صغيره، فانا ببتدي اقلق من النقطه دي. طبعا النواب بحبهم قوي قوي برضه، بس برضه بيحصل تغير في علاقتي بيهم. طبعا اللي اكبر من كده بحبهم قوي قوي برضه، بس حصل تغير تاني انه برضه بيبتدوا يبقوا اشرار شويتين ثلاثه. فانتوا ابتديتوا تبقوا اشرار من اول اسبوع، ما خدش 6 ايام. قول ايه مقلوب حاجه والفرنش مش مقلوب. يعني ايه اللي بيتقاس بالفرنش يونت؟ الفرنش الاساطر بالفوليكاتيكلز يبقى اساطر بتتقاس بالفرنش يونت. اليونت اللي بتتقاس بيها الاساطر، يبقى حضراتكم لو كنتوا هتركبوا قسطره هتقولوا القسطره دي كام فرنش؟ كام فرنش؟ الفرنش اللي هي الاف يونت، اللي هي مين الفرنش العاديه اللي مش مقلوب. انا فاهم تقصد، بس الفرنش ده مين هو فرنش ده؟ مين عارف فرنش ده اسمه التاني او اسمه ده فرنش؟ هو جنسيته فرنش بس هو اسمه ايه؟ انت مش عارفه اسمه ايه؟ جاك شارير بيتكتب ساعات سي اتش، بدل كتب فرنش كتب سي اتش. ده القسطره الستاندرد. لو واحد عاوز يركب قسطره لراجل، ايه الستاندرد؟ دامج بتاعها 19 كام؟ 14 16. بالتالي دي صغيره كده شويه، هي غالبا 16 18. الراجل عنده يوريترا غالبا ادخن، يبقى بتركب له 16 18. طبعا الواحد بيركب دايمتر قليل مش دايمتر كبير، الا وهو داخل هيعمل انجن لليوريترا، يعمل افيشن ميكوزا. يبقى ده الفرنش يونت، بتتقاس بالفرنش او السي اتش. الاف يونت اللي هي كام بقى؟ الفرنش دي بالنسبه للمليمتر ايه؟ الفرنش كام مليمتر؟ المليمتر كام؟ المليمتر كام فرنش؟ محدش عارف خالص. ايه؟ 3. ال3 فرنش مليمتر. ال3 فرنش مليمتر. ده هنقول حاجتين يعني ايه كلها، مش عاوز اقول كلمه بايخه يعني، بس حاجات من غير اي سودوبوديا يعني زي ما بنقول. الاساطر بتتقاس بالفرنش يونت. الاف او سي اتش فرنش او سي اتش جاك شارير او الفرنش. والفرنش ال3 فرنش بملي. وده الدايمتر بيبقى الدايمتر بتاع 2 دايمترز ولا دايمتر واحد؟ في اكسترنال دايمتر ولا انترنال دايمتر؟ يعني الواحد لما بيقيس قطر اي حاجه راوندد بيقيس يا من بره لبره يا من جوه لجوه. طبعا لو قاس من بره لبره يبقى المقاس اللي هو بيقوله اصغر من اليوم بتاعته. وعاده بيقيس اكسترنال تو اكسترنال دايمتر مش الانترنال. الواحد ممكن يقيس الانترنال دايمتر، لكن عاده بيقيس ايه؟ الاكسترنال. يبقى معناه ان الانبوبه اللي هو بيستعملها دي اليوم بتاعتها اصغر من الرقم اللي هو قاله، لانه هيتاخد في الاعتبار الثيكنس بتاعت الوول عن ناحيه والناحيه. القسطره بتاعت الراجل حاجه بساعه 16 18 والست قال 14 16. والاساطر بتبقى يا ليتكس يا احسن تبقى سيليكون. والسيليكون طبعا عيبها ليه ما بنستعملهاش على طول؟ عشان قادر صح. دي واحده. خلاص هنستعمل بقى نتكلم تاني على الايه؟ على الكانيولاز النيدلز والكانيولاز. طب والاندوتريكيال تيوبز مين يعرف الاندوتريكيال تيوبز بتتقاس بايه؟ الاندوتريكيال تيوبز الواحد لما يركب اندوتريكيال تيوب بيقيسها بايه؟ بإنش؟ بفرنش؟ هنسيب. طب يبقى دلوقتي هنرجع للنيدلز والكانيولاز. ايه النيدلز والكانيولاز دول بيتقاسوا بايه؟ بالجيج. دي الجي يونت. النيدلز والكانيولاز بيتقاسوا بالجي يونت، واللي هو زي ما بيقول كل ما الجي تكبر كل ما يبقى دايمتر بي ال. جيج ما حدش بيقول الا جيج، وجيج طبعا لها معاني ثانيه، لكن هي الجي يونت. يبقى الجي يونت والاف يونت، الاف اللي هي السي اتش، والثلاثه اف بملي، والجي يونت اللي بقى الجي يونت دي جايه ازاي؟ الريفرس انت بتقول عليه ده كل ما بتكبر بتقل ازاي؟
يعني ازاي يعني كل ما تكبر تقل؟ مش فاهم يعني. انت الواحد تقول 100 وتبقى 100 اصغر من 50 عشان فراكشن ماشي. ايه؟ عدد اللي بالظبط كده. يبقى الواحد لو دخل اي ايه يا ربي، غلط اللي انا طلعه ده غلط. هو اي سيرفيس ولا ده غلط كمان. اجيب اي حاجه ندخل فيها الحاجات اللي احنا عاوزينها دي. لو قلنا ادي اي سيرفيس اريا الواحد دخل فيها diameter واحد ينكلود كل السيرفيس اريا دي، هيبقى طبعا اكبر، يبقى ده اسمه 1 جي. لو دخل 2 يبقوا 2 جي، لو دخل 3 يبقوا 3 جي. يبقى لو انا عاوز املى السيرفيس اريا دي بدايمترز، كل ما خليها بدايمترز اكتر كل ما يبقى كل واحده منهم تبقى اقل. فلو دخلت فيهم 16 دايره كل واحده منهم هتبقى اصغر من لو دخلت فيهم 14 دايره، وهكذا. يبقى الكانيولز and needles are measured by the G اللي هو الجيج. ويبقى الكامل ستاندرد كانيولا تحطها 16 غالبا 18 بيبقى في كولر كودينج. ال 18 دي لونها ايه؟ الاصفر ازرق. انت لسه شرير. مين عارف الازرق؟ البينك. ولا واحد قال اللون اللي انا عاوزه. جرين، زي ما مريم بتقول جرين. ال 18 دي خضراء، كولر كودينج. والكولر كودينج ده الواحد يعرفه ان في فرق الواحد يبقى طالب بيدلع الناس كلها، ولا ممارس طب الناس كلهم بيديله فوق دماغه وهو يفضل قاعد ساكت برضه ويابزورب. فكره مختلفه. انتوا دلوقتي لازم تندرجوا ايه؟ لازم يحصل لكم ميتامورفوزز. بعد ما كنتوا طلبه بقيتوا ممارسين. في فرق كبير قوي، واحد بتخدم واحد بيخدم. عارفين الفرق بين الاثنين؟ فرق كبير جدا كونسبتولي. فلازم الواحد يقعد يعمل لنفسه كده ايه جيرنج، لانه يتقبل فكره ان هو دلوقتي بقى يسيرف بدل ما يبقى سيرف. فيبقى مره ثانيه الكالر كودينج. البينك دي مقاس كام؟ البينك 20، والبلو the blue one 22. The blue one is 22. The green one is 18. The standard one would be an 18. In children it would be smaller, 22 or 20. 20 is the pink one. قلنا الجي كل ما الجي يكبر كل ما كل واحدة تبقى قليلة. قلنا external diameter و internal diameter. دايما بنقيس external diameter، لكن ساعات بنقيس internal diameter بقول لكم في ايه مرة تانية بس مش دلوقتي. اوكي. بعد كده عندنا كانيولا. لو احنا عاوزين نركب كانيولا ندي منها دم او محتاج واحد ياخد فلوس كتيره، هنركب له واحده اورنج او جراي. هو عارف الكالر كودينج بس مش عارف كل واحده بت ايكوال ايه. ففي الاورنج اللي هي ايه 14، والجراي اللي هي ايه صح 16. يبقى الكانيولز النيدلز. ايه تاني قلنا؟ الايه التيوبس. عندنا الوايرز، جايد وايرز. حاجه من الحاجات المهمه لان احنا بندخل عليها حاجات كتيره جوه سيركيليشن. بيتقاس بايه الجايد واير؟ بالانش. الجايد واير تخرج بيتقاس بالانش. يبقى عندكم انشز وعندكم جي وعندكم اف. والستاندرد جايد واير الستاندرد جايد واير تخرج قد ايه؟ كام انش؟ كام؟ ايوه 0.35 اوف ان انش. يقولوا عليه 0.35 بيسموه كده 0.35 بس هو 0.035. ده اللي بيقولوا عليه ده guide wires. When you insert a central line you insert it over a guide wires that are measured in inches. طبعا you can transform into centimeters but as a standard measured in inches. والستاندرد جايد واير بيقولوا عليه 0.35. ممكن يكبر اكيد، ممكن يصغر اكيد، ممكن يوصل ل 0.38، ممكن يبقى 32، ممكن يبقى 18 14. يعني 0.014 0.018 0.035 0.032 0.0 يعني 35 من 1000. الستاندرد 35 من 1000 من الانش. طبعا ممكن نحوله لمليمترز وانتم سهله في الاول تطلعوها. يبقى مره ثانيه بقى لخصنا عشان ننطلق
هنوريكم اشعاعات مش كنتوا زي انتوا طلبه، عشان انتوا في الطوارئ هتبصوا على الاشعاعات ويبقى الكلام اللي كان بيتقال من الامتياز اللي قبلكم انكم بتبصوا على اشعاعات مش عارفين بالظبط فيها ايه، فده الغرض يعني. لكن المره الجايه بقى السبت الجاي هنقعد مع بعض نقول ازاي الواحد يعمل حاجه من الامتياز ويعمل ايه بالظبط في الجراحه والقصه دي. يلا قول لنا بقى تاني، قول لنا الثلاثه. عندنا 3 ثلاث انسات. ايوه. عندنا فرنش، عندنا الفرنش جيج، وعندنا انشز. الفرنش هي اف او سي اتش عشان تكتوريت. اتش دي مش موجوده، اتش دي خالص. مفيش خالص اتش دي، مفيش اتش خالص. ادخل على النت وشوفها. سي اتش اللي هو مين؟ سي اتش ده شارير، اللي هو جاك شارير، اللي هو الراجل الفرنساوي اللي وصف اليونتس دي. ليه وصفها مش عارف. حد بقى يبقى بصنا كده ليه وصفها؟ يعني ممكن الواحد يقعد يجيب المعلومات الروتس بتاعتها لغايه ما يوصل مش عارف ليه. يبقى جاك شارير اول اف. ايه دي بنقيس بيها اليورينري كاثيتر زي الفولي او السيليكون. فولي او سيليكون. ايه فولي او سيليكون دول؟ الفولي اللي هي دول ما بيساووش بعض. فولي او سيليكون دول مش بيساووا بعض. يعني يا فولي يا نيلاتون مثلا او ديبازر او، لكن انت تقول يا سيليكون يا ليتكس او رابر. واخد بالك لما تقسم الحاجات ما ينفعش تقول ايه ممكن نقسمهم لرجاله وصغيرين. ينفع نقسم البني ادمين لرجاله وصغيرين ولا ستات وصغيرين؟ الفرق انك قسمت. لا الفرق ما بين الفولي والسيليكون. السيليكون ده نوع ماتيريال، الفولي ممكن تكون معموله منه، ما ينفعش تقول ايه فولي وسيليكون. ما ينفعش تقول فيه رجاله ومش عارف ايه تاني او ستات وايه تاني، لازم تقول رجاله وستات. لكن دي الفولي وايه بقى المقارنه بالفولي؟ انا بقول لك نيلاتون. نيلاتون كاثيتر اللي هي قسطره اللي هي مش سيلف ريدنج يروح يدخلها ويشيلها، ولا حاجات تانية قسطره بقى مش عارف شمسيه ولا ديبازر مش عارف افتكر اسمها دلوقتي. لكن في اساطر تانية سيلف ريدنج ولا نون سيلف ريدنج. فالواحد لما يتكلم على حاجه ما ينفعش يقول ايه، ما ينفعش يقول خليط على حاجات كده. الفولي ده اللي هو التايب بتاعها هل فيها برافو عليك. الفولي ده تايب بتاع قسطره، لكن معموله من ايه؟ ده السيليكون ولا معموله من غير سيليكون؟ بالظبط. بس الفرنش بيساوي 3 فرنش بيساوي 1 ملم. يبقى لما تعمل بتحط قسطره الراجل تحطها كام مليمتر؟ كام ملم؟ 3 فرنش انت هتقول 18. 18 على 3 ب 6. ب 6 ملم. تبقى 6 ملم. احنا قلنا 3 فرنش يساوي ملم. قلنا 3 فرنش يساوي 1 ملم. فيبقى اذا كنا بنتكلم على 18 يبقى تبقى 6 ملم. اتكلمنا على external diameter و internal diameter. It's almost always the external to external, which means that the lumen is actually smaller than the millimeter you mentioned. يبقى دي خلاص كلكم نفس الكلام. How about an NG tube? How about أعوذ بالله an NG tube؟ الميجر بتاعتها كام يعني برضو؟ برضو فرنش برضو فرنش. ايه الستاندرد NG tube اللي بتحطها؟ كام الستاندرد NG tube الواحد بيحطها؟ 10. What nasogastric tube, oral tube. NG tube stands for a nasogastric tube if you do not know. غلطة طبعا الواحد لازم لما يقول اكرم يقول معناها ايه. نيزوجاستريك تيوب يعني NG تيوب. يبقى دي بتبقى كام؟ 16 او 18 لو بنتكلم عن الادلت. طبعا هنا بنتكلم عن الادلتس، لما تروحوا في الاطفال هتكلموا عن الاطفال، لكن بنتكلم عن الادلت يبقى 16 18 ايه فرنش. الفرنش والجايد وايرز ايه؟ بالانشز. طب وايه الستاندرد جايد واير؟ الستاندرد جايد واير 35. ايوه. بص اهو مكتوب لك اهو ادي جايد واير اهو، شايف طوله 50 سم و 0.32 ده 0.32. ده الجايد واير بتاع السات بتاعت اللي هي السنترال لاين بيبقى 0.32. الستاندرد بيبقى 0.35. لو واحد يدخل في حاجه رفيعه بس اعمل واحد ارفع 0.18 0.14. عاوز يدخل في حاجه ادخل يبقى 0 ممكن يبقى 0.38 35 32 18 كلها انشز. علامه الانش ايه؟ علامه الانش. تمام. عارفين طبعا علامه الانش اكيد، الخطين اللي فوق دول. يبقى اخر حاجه ناقصه الكانيولز والنيدلز. How about
23 gauge needle. Is this a thin one or a thick one? thin one. A very thin one. 23, 26 are very thin needles because 23 or 26G كل عارفين to explain it. لو حد قال لكم explain تمام هو fixed surface area. خلاص يبقى الحاجات دي كلها خلاص. الاندوتريكيال تيوبس ايه الستاندرد سايز بتاع الاندوتريكيال تيوب؟ بيتقاس غالبا بالمليمتر وبيبقى 7.5 بلس ماينس نص يبقى 8 لو كان راجل و6 7 لو كانت ست وفي الوسط يبقى كام؟ يبقى 7.5. ممكن تقلبوه لاف ممكن بس هو غالبا بيتقدم المليمتر. خلاص خلصنا الجزء ده بقى. بعد كده نروح نختبركم شويه في شويه اشعاعات للطوارئ. خلاص النهارده مش اورجنايز تعرفوا كده. يوم السبت الجاي ان شاء الله نتقابل 8:30 هنقعد لغايه 9:30. اللي عاوز يمشي في الوسط هيمشي مفيش اي مشكله خالص. عمر ما كان الموضوع عدد، عمر ما كان كده. وممكن نجيب ادله قديمه قوي نقول ده العدد ده عمره ما كان فارق. مش كده يا عمرو ولا ايه؟ يلا يا عائشه نشوف بقى افلام دي كلها على الهوا.